أنتم بألف خير. مناسبة عيد الفصح المجيد، نشرة الأخبار نقدمها لكم من الفضائية الإريترية، نستهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. تخرج أعداء الدفاع السادسة والثلاثين من طلاب المدارس الفنية في ساوة. قائد مركز تدريب قوات الدفاع يوضح البرامج التنموية الجاري تنفيذها في ساوة. بناء السد في منطقة رامودا مديرية وسط دنكاليا. حراك شعبي مستمر للمطالبة بخروج القوات الأمريكية من النيجر. قتلى بانفجارات في مخيم للنازحين بالكونغو الديمقراطية. وقاذفات روسية تحلق بالقرب من الحدود الأمريكية. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. تخرج في 4 مايو طلاب الدفعة السادسة والثلاثين من منتسبي الخدمة الوطنية الذين قدموا إلى ساوة بعد التخرج من المدارس المهنية المنتشرة في جميع أنحاء البلاد، وكذلك تلقيهم التدريب العسكري والسياسي في ساوة لمدة 6 أشهر، وبحضور قائد مركز تدريب قوات الدفاع الإريترية اللواء رمضان عثمان أولياي، وكبار قادة مركز تدريب الخدمة الوطنية وأفراد الدفعة السادسة والثلاثين، وكذلك مشرفيهم. قدم الخريجون عرضا جميلا يعكس مهاراتهم المكتسبة نظريا وتطبيقيا. وقال اللواء رمضان عثمان أولياي إن حكومة وشعب إريتريا يقومون باستثمار ضخم في الشباب لضمان استمرارية البلاد والجيل، ويهدف إلى تنشئة شباب أكفاء بكل المناحي. وقال إنه واجب وطني وليس خيارا، فعلى كل مواطن أن يعمل بجد وينقل المعرفة والمهارات التي يمتلكها إلى الجيل القادم. وقال للعقيد بسايقد قائد مركز تدريب الخدمة الوطنية في ساوة إن حفل التخرج هو فرصة لتحمل المسؤولية الوطنية بكفاءة، وقد قام المتدربون بأنشطة شاملة التدريب العسكري والتثقيف السياسي والأخلاق والنفير والبناء البدني والرياضة، مشيدا بالمتدربات على شجاعتهن وحماسهن وتفانيهن. وتعهد الخريجون ببذل قصارى جهدهم لنماء الوطن والحفاظ عليه الذي تحقق بدم الشهداء الأبرار. وقد تألق الحدث بعروض فنية جميلة ومحتويات أخرى. وفي الختام تم توزيع الجوائز على المدربين والمتدربين الذين تميزوا في اللياقة البدنية والانضباط العسكري والأخلاق، بالإضافة إلى التكتيكات والتقنيات. من جهة ثانية، ناقش قائد مركز تدريب قوات الدفاع الإريترية اللواء رمضان عثمان أولياي مع الجهات المعنية برامج التنمية الموضوعة للتنفيذ وتقسيم الأعمال في ساوة. وذكر اللواء أولياي خلال لقائه مع قادة مركز تدريب الخدمة الوطنية في 30 من أبريل أنه سيتم تنفيذ برامج تنموية متعددة في ساوة، وذكر الأعضاء بالمشاركة الدؤوبة والفعالة. وقال اللواء رمضان إنه وفقا لخطة تنظيم وتطوير مؤسسات الخدمات الاجتماعية القائمة في ساوة، سيتم في المستقبل القريب تنفيذ أنشطة تنموية وشاسعة، بما في ذلك بناء مساكن حديثة للمعلمين، وتحسين خطوط أنابيب المياه النظيفة، وإنشاء خطوط الصرف الصحي، معربا عن إيمانه الراسخ بأن مساهمة ومشاركة أعضاء المركز التدريبي ستكون عالية في نجاحها وتسريعها. كما أعطى اللواء أولياء رمضان أولياء تعليمات حول الإجراءات التي يجب أن يتبعها القادة في التعامل وتوجيه الطلاب والمدربين الجدد. وقال إنه ينبغي اتخاذ الترتيبات المسبقة لعدد الطلاب الذين سيلتحقون بالدفعة 37، وحث الأعضاء ومقدمي الرعاية الذين يعملون متحملين مسؤولية أولياء الأمور، حثهم على العمل بلا كلل في إرشاد وتوجيه الطلاب. وعلق المشاركون بأن المعلومات التي تضمنتها المحاضرة والتي قدمت لهم كانت مفيدة جدا في عملهم، وأكدوا جاهزيتهم لإنجاز المهام. قال السيد علي إيقاحلي المسؤول التنفيذي لضاحية مابرا إن العمل في بناء سد فرعي في منطقة رامودا بمديرية وسط دنكالا يسير بشكل جيد.
وذكر علي لوكالة الأنباء الإريترية إرينا أن السد الذي سيحتوي على أكثر من 280 ألف متر مكعب من المياه سيخدم إدارات ضواحي مابرا وأفامبو وبعض القرى في مديرية جنوب دنكاليا، وتوقع أن يساهم بشكل كبير في تأمين مصادر مياه الشرب للإنسان والماشية وإثراء موارد المياه الجوفية. وقد قام حاكم إقليم جنوب البحر الأحمر السفير محمد سعيد منتاي في 29 من أبريل قام بتفقد العمل وناقش مع الجهات المعنية في كفاءة العمل. كما أعرب السفير محمد سعيد عن إيمانه الراسخ بأن هذا السد بالإضافة إلى السد السابق في المنطقة سيخلق السيولة في إمداد المياه، وحث على بذل الجهود لاستكماله في الموعد المحدد. تضمن أسبوع شبابي نظمه مكتب الشباب في مديريتي قندع وشعب مسابقة معلومات عامة وفن الخطابة وأنشطة فنية وابتكارات وحرف يدوية ومعارض للصور. وقال رئيس مكتب الشباب في مديرية قندع الشاب صلاح الدين علي إن الأسبوع والأنشطة المقدمة هناك كان لها الأثر الكبير في رفع وعي وكفاءة الشباب، موضحا بأنهم يشجعون الطلاب الذين يحصلون على درجات أعلى من 90% في الصف الثامن. وفي إطار الأسبوع ألقيت محاضرات لطلبة مدرسة محابار الفنية ركزت على برامج التنمية الوطنية بشكل عام والوطن والوطنية بشكل خاص بحسب المصادر. وبالمثل أقيم يومي 27 و 28 من أبريل المنصرم أسبوع ثقافي ورياضي في مديرية الشعب. وقال الشاب صلاح شفا رئيس الشباب بالمديرية إن الأسبوع تضمن الدراما والرقص الشعبي والمعلومات العامة والخطابة والشعر وسباق الدراجات وغيرها من الأنشطة. ودعا الشباب بشكل عام والطلاب بشكل خاص إلى المساهمة في مهمة تعزيز إمكاناتهم الشاملة. وحث مدير المديرية السيد أبو بكر إبراهيم الشباب على الانضباط والمشاركة في شؤون بلادهم بانسجام وإخلاص. وفي الختام تم توزيع الجوائز على الفائزين في جميع الفئات. مشاهدينا، كانت هذه الأنباء على الصعيد المحلي. فاصل قصير ومن ثم نوافيكم بالأنباء العالمية. أهلا بكم على الصعيد العالمي. يتواصل الحراك الشعبي في النيجر للمطالبة بخروج القوات الأمريكية من البلاد في وقت تستعد فيه واشنطن لبدء انسحاب منظم لجنودها. وذكرت منظمات مدنية في العاصمة نيامي أن هناك مطالب بضرورة انصياع الولايات المتحدة لقرار المجلس العسكري الحاكم بمغادرة القوات الأمريكية في أقرب الآجال. وفي مدينة تيلابيري غرب النيجر قالت مصادر محلية إن مناصرين للمجلس العسكري تظاهروا مطالبين بسحب الجنود الأمريكيين من قاعدة أغاديز شمال البلاد. وكانت مدن عدة في النيجر بينها العاصمة نيامي وأغاديز شهدت بالفعل خلال الأيام الماضية مظاهرات رفعت خلالها لافتات تطالب بانسحاب القوات الأمريكية. قتل 9 أشخاص على الأقل في مخيم للنازحين في ضواحي منطقة غوما شرق الكونغو الديمقراطية وفق مصادر محلية. وأفاد شهود بسقوط قنابل على أكواخ تؤوي نازحين خلال معارك بين متمردي M23 المتمردة وقوات حكومية. وبعد فترة تهدئة استمرت 8 سنوات استأنفت الحركة التي يهيمن عليها التوتسي عملها المسلح في أواخر العام 2021 وسيطرت على مساحات شاسعة من إقليم الشمال كيفو الذي يبعد نحو 40 كيلومترا إلى شمال غرب العاصمة الإقليمية غوما. ولم تتضح أسباب الانفجارات، لكن المتحدث باسم الحكومة باتريك موبايا حمل مسؤوليتها إلى الجيش الرواندي وإرهابي M23 المناصرين له. أفادت مصادر روسية بتحليق قاذفتين استراتيجيتين قرب الساحل الغربي لولاية ألاسكا. ونقلا عن روسيا اليوم، أعلنت وزارة الدفاع الروسية أن قاذفتين استراتيجيتين من طراز توبولوف 95 وبقدرتها على حمل رؤوس نووية طارت لمدة 11 ساعة فوق المياه القريبة من ألاسكا، واستغرقت الرحلة أكثر من 7 ساعات.
في الخبر الأخير، أطلقت الصين المسبار القمري تشانغ إيه 6 من قاعدة وتشانغ الفضائية في مقاطعة هاينان الجنوبية على متن الصاروخ الحامل لونغ مارش. وذكرت وكالة أنباء شينخوا الرسمية إلى أن المهمة تتولى جميع عينات من الجانب البعيد للقمر وإعادتها إلى الأرض. وفي عام 2019 أطلقت بكين المرحلة التالية من برنامجها القمري، مما أدى إلى هبوط أول مركبة على الجانب البعيد من القمر. وأصبحت الصين الدولة الثالثة بعد الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي التي تكمل مثل هذه المهمة. وتتوقع بكين إرسال بعثة مأهولة إلى القمر بحلول عام 2030. مشاهدينا الأكارم، ختام نشرة هذا المساء هذا تذكير بأبرز العناوين. تخريج أعضاء الدفعة السادسة والثلاثين من طلاب المدارس الفنية في ساوة. قائد مركز تدريب قوات الدفاع يوضح البرامج التنموية الجارية تنفيذها في ساوة. بناء سد في منطقة رامودا مديرية وسط دنكاليا. حراك شعبي مستمر للمطالبة بخروج القوات الأمريكية من النيجر. قتلى بانفجارات في مخيم النازحين بالكونغو الديمقراطية. وقاذفات روسية تحلق بالقرب من الحدود الأمريكية. مشاهدينا الأكارم، هكذا نكون قد وصلنا وإياكم إلى ختام نشرة هذا المساء، ومرة ثانية كل عام وأنتم بألف خير بحلول عيد الفصيح المجيد. دمتم في أمان الله.